صباح الخير البنات. السلام عليكم، ان شاء الله كلشي بخير وعلى خير. اليوم اولا قبل ما نبدا، البنات اللي اول مره يشوفوا القناه ديالي ضربوا فيها دويره. الا عجباتكم لقيتوا فيها ان تقدروا تستافدوا من شي حاجه، مرحبا بكم. تابوناو وما تنساوش تفعلوا الجرس. والبنات اللي عندي شكرا لكم على المتابعه وعلى كل مره كتدخلوا وكتخليوا لي تعليق. شكرا بزاف. نبدا على بركه الله. اليوم على جديد، اليوم جيت باش ندير تتمه الموضوع ديال الجنسيه اللي كنت هضرت عليه شحال هادي في الاول ديال القناه. غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، وعاودوا شوفوه البنات اللي مازال ما شافوهش. الوغ اليوم جيت باش حيت كاينين بنات اللي كيتسائلوا شنو هو نوعيه الاسئله اللي كتطرح. الوغ نوعيه الاسئله اللي كتطرح البنات، انا غادي نبدا لكم من الاول. الاول منين كتصيفطوا الدوسي ابري 2 موا كتجيكم كونفوكاسيون، اولا كيجيكم اتصال من الكوميساريه باش البوليس يجيو عندكم، اولا نتوما تمشيو عندهم، اولا جوج نفس يعني جوج حوايج في نفس الوقت. بحال في لو كا ديالي انا اتصلوا بيا من مورا الدوسي الحمد لله بشي تقريبا 3 موا هكا 4 موا. عيطوا لي قالوا لي خاصك تجي عندنا انت والزوج ديالك. هاد الشيء البنات راه ماشي قاعده عامه، كيختلف من ديبارتمون لاخرى، ماشي كلشي كيف. بحال انا قالوا لي خاصك تجي انت والزوج ديالك. واحد الصديقه قريبه هنايا قريبه ليا، يعني ماشي في نفس الديبارتمون، ماشي في نفس المدينه ولكن قريبه، وقالوا لي هلا ما تحتاجيش غادي تجي بوحدك. وكاينه واحد الصديقه اخرى بعيده وقالوا لها لا تجي انت والزوج ديالك، حيت لا ناتوراليزاسيون اللي طلبنا حنايا طلبناها باغ مارياج. الوغ نورمالمون خاص يجي الزوج، مي ابري كل واحد وشنو كيدير. المهم انا قالوا لي خاص يجي معاك، مشى معايا. منين وصلنا سولوني انا الاولى، مفرقين ما دخلوناش مع بعضياتنا. الاسئله شنو هي؟ الاسئله اللي طرحوا عليا انا هي المستوى الدراسي، كيفاش تعرفتي على راجلك، واش انترنت، واش كنتي هنايا، واش هو اللي جابك، هكا. ابري سولوني واش منخرطه في شي جمعيه، واش كنصلي كنصوم، يعني واش كندير هذاك الشيء كامل اللي الدين ديالنا كيحث عليه، واش متشدده او لا معتدله، واش اسئله بزاف ولكن كتلقاهم كيركزوا على هذه الجهه ديال الدين. واش منخرطه في شي جمعيه كما قلت لكم، وسولوني شكون هما اصحابكم، واش كيجيو عندكم غي عرب اولا فرنساويين اولا شينوا اولا العلاقه ديالكم مع الناس مع لونطوراج غي مع مثلا العرب غير مع المسلمين. بالوغ انا جاوبت لا، العلاقه ديالنا طيبه مع الناس كاملين، قوار عرب كلشي، ما عندناش غير الناس يعني غير المسلمين. واش منخرطه في شي جمعيه ما منخرطاش، مهم يعني كل واحد كيجاوب على حساب هذاك الشيء ديالو. غير خاص تكونوا اليز، ما تكونوش مرتبكين، حيت ديجا راه ماشي شي اسئله اللي بنادم غادي يتخلع عليها ولا غادي يخاف. سي نورمال كيجيكم ستريس في الاول، كيجيكم الخوف اول مره تدخلي الكوميساريه، اول مره غادي تحطي في هذاك الموقف ديال استجواب سؤال جواب. بحكم بان انا راجلي فرنسي، الوغ سولوني واش راجلك سلم عليك او لا كان قبل مسلم. قلت لهم لا كان سلم قبل. قالوا لي واش ما لقيتيش مشكل مع العائله ديالك، واش تقبلوه، واش عائلتك متشددين او لا عائلتك يعني متفتحين، كيفاش كان ردة الفعل ديالهم. يعني فريمون انا الاسئله من بعد منين قلتهم شي بنات اخرين قالوا لي لا احنا ما كانوش هكاك، يعني انا كانوا شويه زادوا معايا في الاسئله. ولكن هذا الشيء ما ديرونجانيش، حيت طونك بانني انا عايشه الحمد لله حياه مستقره مع الزوج ديالي من البدايه حتى لدابا، يعني ما عنديش علاش نخاف علاش رتابك. الاسئله ديالهم كامله جاوبت عليها عادي.
كما قلت لكم قالوا لي المستوى الدراسي ديالك، قالوا لي شنو الطموح ديالك، شنو باغا ديري من بعد، وقالوا لي السؤال الشهير هو علاش باغا الجنسيه. ابري دخلوا الزوج ديالي، منين دخلوه سولوه 4 ديال الاسئله بالضبط، اللي من ضمن الاسئله اللي سولوها لي انا علاش باش يشوفوا واش كاين تطابق. والسؤال اللي ركزوا عليه هي قالوا له فوقاش سلمتي، واش سلمتي عليها ولا سلمتي من قبل. الوغ باش يشوفوا واش كاين تطابق في هذا الشيء او لا، غير انا كنعاود نيمبورط كوا، وباش يشوفوا الجواب ديالو اكيد هو شنو غادي يكون. الوغ جاوب هو جواب عادي اللي مطابق للجواب ديالي، وهما بقاو كيضحكوا يعني عارفين بانه يعني ما بقى لهم ما يزيدوا. 3 ديال الاسئله الاخرين حتى هو قالوا له واش ما لقيتيش زعما صعوبه كيفاش عرفتي عليها، كيفاش جات عليك الفكره بانك زعما تخلي هنايا وتمشي للمغرب تعرف على وحده باغ انترنت وتجيبها وهذا. والسؤال اللي كان شويه مستفز هو علاش خليتي دينك وسلمتي. جاوبهم حتى هو ما عنده علاش يكذب وما عنده شنو يخسر، يعني عادي جواب سؤال جواب. وهذا الشيء اللي كاين البنات، ومشينا بحالتنا وخرجنا. فوالا قيدوا هذاك الشيء، قالوا لنا صافي بون شانس بور لا سويت اي سي بون. من بعد هاد المرحله البنات صافي جات شنو جا الكونفوكاسيون بانني نمشي ندوز امتحان في لا بريفكتور. انا ساكنه في لو سود، مي لا بريفكتور اللي انا تابعه لها خاصني نمشي لمارسي. انا ساكنه في افينيون. الوغ مارسي خاصني نشد الطريق، رونديفو كان عندي في العشيه. الوغ مشينا الصباح. البنات نصيحه مهمه اللي نعطيكم، البنات اللي عندهم رونديفو داكوغ هما في الورقه في الكونفوكاسيون كيقولوا لك اجي مثلا 15 مثلا. انا هذا هو اللي كان عندي 14 دمي جو بونس ولا 15، ما بقيتش عاقله بالضبط. منين كيقولوا لكم هكاك راه ما عندكش رونديفو غادي تمشي ديريكتومون، غادي تدخلي غادي تقولي لهم عندي رونديفو غادي تطلعي، لا. رونديفو هو كيكون مكتوب، ولكن انت خاصك توجدي قبل، بان كتمشي قبل لحقاش كتكون لاكو برا، كيكونوا الناس كيتسناو، راه ما كايناش غير نتيا. والحمد لله انا ديما هكا كندير في لي رونديفو ديالي، ديما كنمشي بكري، ديما ما كنبغيش نبقى حتى لاخر لحظه. الوغ شدينا الطريق بكري، تسالينا كلينا دينا معنا الوليدات. الوغ مهم وجدنا كلشي على 9. وقبل الرونديفو تقريبا هكاك بشي نص ساعه فايته شويه، بنص ساعه جو بونس مشينا تما. فين كنتفاجئ بان كاينه لاكو، قلت الحمد لله اوغوزمون باننا مشينا قبل، باننا ديما دايرين احتياط. ديت معايا ورقاتي اللي كانوا طالبين في الكونفوكاسيون، في كلشي داكشي ساهل زعما ماشي شي حاجه كومبليكي، كتديهم معاك. البنات الرونديفو ديال البريفكتور غادي نرجع بلاتي تنكمل لكم هاد، لا غنبدا لكم الاول شنو غديروا. رونديفو ديال لا بريفكتور البنات هو غالبا الاسئله كيكونوا الا كانت باغ مارياج غالبا كيكونوا اسئله عاديه ماشي في السياسه، ولكن للاحتياط وباش بنادم ما يتحطش في واحد الموقف اللي حرج بانك انت باغا لا ناسيوناليتي وما موجده لها حتى شي حاجه، ما عارفاش لي من ناسيونال، ما عارفاش مثلا واحد التواريخ مهمه في تاريخ فرنسا، بزاف ديال الحوايج. بنادم يعني اقل حاجه ديروها هي بنادم يقرا يتثقف ليك اولا، الوليدات كتعاونيهم من بعد كي هادشي كيتحتاج. ولهاد لونتروتيان ديالك اللي غادي دوزي شنو غديري، كاين في الانترنت كاين لو ليفري دو سيتويان، انا غادي نخلي لكم في لابار ديسكريبسيون تحت، كتدخلوا له فيه جميع الاسئله، راه فيه حتى شي 100 سؤال جو بونس شوي با سور. وجبت الدفتر ديالي وبديت كنقيد فيه الاسئله اللي كانوا مطلوبين، الاسئله كاملين، فوقاش كانت هاد لاغير، شنو سميت هاد ستاتيو، شنو هما الانهار اللي كاينين، شنو هما لي ديبارتمون، مهم كاينين الاسئله كاملين. كشديتهم قيدت سؤال جواب سؤال جواب. هادشي وجدته قبل تقريبا بواحد 2 سيمانات. كل مره فوق ما عندي الوقت كنشد كنقرا، يعني ماشي كنحفظ ولكن كنقرا و كان
كاتيغوريزي في راسي. هاد الاسئله كاملين كما قلت لكم موجودين كاين هاد ليفري د سيتويان تقدروا تامبريميوه الا بغيتو. انا صراحه كنحفظ بهاد الطريقه بالكتابه. يعني هذه هي طريقتي انا. ابخي كل وحده تختار الطريقه اللي مسلكها هي اللي غادي تعاونها. هي منين وجدت هذا الشيء حفظته حتى في الطريق. منين كنا غاديين في الصباح بقيت كنراجع، بقيت كنعاودو في راسي باش نبقى شاداه. ومشينا كما قلت لكم البنات خاصكم تمشيو قبل باش كتفاداو التعطال. و لقينا لاكو حيت كاين بزاف ديال الناس كل واحد على من جاي، كل واحد وشنو عنده. الوغ الحمد لله اوغوزمون خدينا هذاك تقريبا البنات نص ساعه ديال لاطونت كانت غير برا حيت الناس بزاف. ومنين دخلنا بريزونطينا لي بابيي فوالا. وكنت كان الحضور ديال الزوج في هذه المرحله بالضبط ضروري جدا. الوغ دخلنا ديريكتومون مشينا للبيرو ديال السيد اللي مكلفه به حيت كيكون مكتوب السميه ديال السيد اللي غيستقبلك وصافي. منين مشينا هنايا عاوتاني دخلوني بوحدي، ما دخلش الزوج ديالي معايا. كاينين البنات اللي دخلوا معاهم بجوج بهم، انا لا، انا دخلت بوحدي. اسئله مشابهه او نقدر نقول لكم مطابقه بواحد النسبه كبيره للاسئله ديال لونكيت ديال البوليس. عطاني نفس الاسئله اللي هما المستوى الدراسي، الطموح ديالك شنو باغا ديري من بعد، علاش باغا الجنسيه. سولني هنايا في لا بريفكتور، هنايا ركز لي شويه على التواريخ، تواريخ ازدياد وليداتي، تواريخ ازدياد ديالي وديال الزوج ديالي، الاسماء ديال الام الاب الخوت، واش علاقتي بهم مزيانه، واش هما هكاك، واش تقبلوني، واش انا تقبلتهم، واش عائلتي تقبلات الزواج ديالي. و يعني اسئله بحال هكا. ونفس السؤال واش صحابكم غير عرب، هادشي كامل باش يعرفكم واش تي بيان انتيغري في هاد لا سوسيتي. سولني واش انتي مزيانه هنايا، واش كتحسي براسك مزيانه هنايا، قلت له وي الحمد لله كنحس براسي مزيانه، سي بور سا انا باغا لا ناسيوناليتي. و باش كيشوفك تا في لاتيستاسيون هذيك ديال تي سي اف، يعني راه كلشي عندهم الوراق. الوغ تا شاف النيفو وكلشي. سولني كما قلت لكم على لي ديبلوم اللي عندي، على شنو خدمت شنو درت. و كما قلت لكم اسئله مطابقه لهذوك ديال الكوميساريه، يعني ماشي شي حاجه جديده. حتى الاسئله اللي قلت لكم في السياسه ما سولنيش نهائيا حتى ولو سؤال واحد في السياسه من غير اسئله شخصيه فقط. من غير هذا الشيء ما كاينش. من بعد دخل الزوج ديالي، طرح عليه حتى هو واحد غير جوج اسئله، وكان السيد ظريف بزاف، يعني ما سولش يعني شي حاجه اخرى من غير هذا الشيء. دايوغ هو لو ميم اللي دوز لواحد صاحبتي قبل مني، دوز ليها ونفس الشيء ما سولهاش كاع في السياسه غير على هذا الشيء. يعني هذا الشيء زهر يقدر يكون بحالي، يقدر وكان طرح عليا في الاسئله في السياسه ما كنتش غادي نحل لحقاش موجده. وهذا الشيء اللي قلت لكم البنات، بنادم غير يكون موجد ما يكونش مخلي غير هكاك وصافي وانا غدا راه حشومه تمشي حتى قدامه ونفاصليه ويسولك وما تجاوبيش. من بعد عطاني شي اوراق فيريفيتهم، قال لي هادو فيريفي لادريس لو نون لو برينون اي تو، لحقاش النهار اللي غادي تخرج لك لا ناسيوناليتي هما اللي غادي يكونوا في الكارت سيجور، اللي غيكونوا في لا كارت ديدونتيتي الباسبور اي تو. الوغ فيريفيهم ومن بعد اون سيناتور. هذاك الشيء اللي درت فيريفيتي كل شيء، ومن بعد سنيت ورديت له الوريقات. قال لي من هنايا 4 à 6 موا يكون عندك الجواب. فوالا. من بعد صافي رجعنا بحالنا اي سي بون. قلت صافي راني ساليت. رجعت ميم با ان موا تا كنتفاجئ بالزياره ديال البوليس اللي عيطوا لي باش مشيت عندهم. جاو عندي للدار على غفله بلا اي اتصال بلا اي حاجه، جاو عندي للدار. بونجور قالوا لي ندخلوا، قلت لهم وي. في هذاك الوقت انا كانت عندي بنتي مازال بيبي، ولدي في المدرسه، راجلي خدام.
دخلوا بقاو كيشوفوا هكا، بقاو كيشوفوا. قال لي المهم قلت لهم جلسوا. وهو يقول لي وي سي اون فوتو دو مارياج. كانت عندي المهم كان عندي ديكور مختلف. قلت له وي. قال لي هذا زواج تقليدي اللي درتوه في المغرب. قلت له وي. قال لي وي داكوغ سي بون. المهم بقاو غير في الصالون، ما مشاوش لشي بلاصه اخرى، ما مشاوش، ما بغاوش يشوفوا حتى شي حاجه اخرى. قالوا لي فوالا الزوج ديالك شنو قلتي لنا، فين خدام؟ قلت لهم ها فين خدام، يعني نفس الاسئله. الوغ كلشي عندهم مقيد في الوراق، ولكن عاودوا باش يتاكدوا. فين قلتي لنا فين خدام؟ قلت لهم ها فين خدام. وي داكوغ. ولدك فين هو؟ قلت لهم في المدرسه. فوالا صافي هادشي اللي سولوني. من بعد قالوا لي با سي بون، بون كوراج. قلت لهم صافي. قالوا لي صافي، مشاو بحالاتهم و سي بون. هنايا سالينا كلشي لي زيتاب، حتى جاتني اون لاتر للدار كيسولوني كيفاش كتكتب لو نون دو جون في ديالك، واش هكا ولا هكا. تما عرفت بانه سي بون، راه خديت لا ناسيوناليتي، وبانهم غير كيوجدوا باش يصيفطوا لي لاكت دو نيسانس. والحمد لله صيفطوا لي لاكت دو نيسانس، وبيه باش من بعد لا من بعد صيفطوا لي كونفوكاسيون بور لا سيريموني في لا بريفكتور، فيها واحد لا دات، فيها كلشي. وتما كنت مشيت انا والزوج ديالي ووليداتي بطبيعه الحال. وكانت اون تيت فات فيها كوا واحد البوفيه فيه دي بتي تروك و لو جو. وهذا دخلنا كنا تقريبا راه شي 40 ولا 50 واحد. حيت ما كانش يعني ماشي مثلا غي افينيون، مي حتى النواحي ديال افينيون، يعني كاربونطرا جواي كامل ديالنا سورغ، المهم بزاف. ومن بعد كيعيطوا واحد بواحد باش كيسلمونا هادوك لا ناسيوناليتي. ابري كان اللي من ناسيونال غنينا شويه معاهم، ومن بعد اللي بغى يبقى باش شرب هذاك العصير وداك لي بتي تروك، واللي بغى يمشي بحالو مشى بحالو. و هادوك الوريقات منين شديتهم بواحد الورقه نيت من هذاك الدوسي، ديتها لا ميري وبيها باش درت لا دوموند، باش خديت درت لا دوموند ديال لا كارت ديدونتيتي و لو باسبور احمر. ومن بعد سالينا والحمد لله كلشي داز بخير. يعني تقريبا اكزاكتومون من الوقت اللي دفعت حتى باش خديتها عام في هاد الاجراءات كامله، في هاد يعني هاد لا بروسيدور كامله ديال لا ناتوراليزاسيون باغ مارياج. ما كنهضرش باغ ديكري. انا عمر ما خدمت البنات منين جيت لفرنسا. الوغ النهار اللي نويت ندفعها وتعطلت بزاف عاد باش طلبتها. الوغ كان عندي الحق افون، مي جيتي فريمون ما كنتش مسوقه، ما كتبش تو سامبلومون، ما كتبش حتى لهاد الوقيته. وطلبتها والحمد لله. يعني هذا هو الوقت اللي خدات. دفعتها في نوفمبر وخديتها يعني في التوتال كانت عندي لا ريبونس حتى هي في نوفمبر ولا ديسمبر، يعني عام. ولا سيريموني كانوا عطاونا لا دات فوقاش كانت دارت وقيله في شهر واحد ولا جوج. و سي بون يعني كنت مساليه كلشي ومقاده ورقاتي. نصيحتي لكم هي ما تخافوش، ما ترتبكوش، خليكم كيما نتوما. الاخر ديال الامتحان ديال لا بريفكتور وجدوا له، حفظوا وما تخافوا من حتى شي حاجه، حيت راه ماشي شي حاجه صعيبه ولا معقده. سي فري كيكون لو ستريس، كيكون الخوف في الاول، مي كلشي غادي يدوز بخير، كلشي غادي يدوز مزيان الحمد لله. التجربه ديالي انا سبقتني واحد صاحبتي الله يجازيها بخير، مريم، شكرا بزاف. كانت عاونتني، كانت هي عطاتني نصائح. داكشي اللي عطاتني هي اللي فاتني وزدت عليه حوايج حتى انا استفدت منهم. هو اللي عاونت به بنات اخرين، واللهم لك الحمد والشكر. كاين بزاف اللي خداوها، كاين اللي راهما مازالين عاد كيجريو فيها. والله يسهل على الجميع، وحظ موفق للجميع البنات. ونتمنى نكون واضحه وكلشي باين. واللي عندها شي سؤال اخر تحطوا لي في كومونتير، اللي نقدر نفيدها بشي حاجه علاش لا، مرحبا. ونهاركم مبروك البنات.